بسم الله، السلام عليكم خوتي. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشرح لكم لا لوا نورمال. دونك نبداو على بركه الله. ديفينيسيون هو قدامنا. قال لك لا لوا نورمال ابولي اوسي لوا دو غوس. دونك عندها سميه اخرى هي لوا دو غوس. اي لا لوا دو بروبابيليتي لا بلو اوتيليزي. دونك كاين لوا بينوميال، بيرنولي، بواسون، يونيفورم، اكسبونونسيال اكسيتيرا. كاين بزاف ديال لي بروبابيليتي، بزاف ديال لي لوا. مي لا لوا لا بلو اوتيليزي هي لا لوا نورمال. دوزو دابا تيوريم سونترال ليميت. حنا مازال باقيين في ديفينيسيون ديال لا لوا نورمال، هادشي كامل ديفينيسيون ديال لا لوا نورمال. شنو كتقول هاد تيوريم سونترال ليميت ولا تي سي ال؟ دونك الا لقيتو تي سي ال راه مختصره، راه هي تيوريم سونترال ليميت. سوا اكس اون فاريابل الياتوار، سوا اكس اون فاريابل الياتوار، سوا اون لوا نورمال دو بارامتر او لي اكس ايغال مو. هذا ليسبيرونس ديال بوبولاسيون. او لي اكس ايغال مو، هذا لا مويان. دونك ليسبيرونس ايغال مو، جوج دي مويان. هذا مو ام يو. Et V de x, la variance, c'est la variance de la population, égale l'écart chiffre au carré. Donc l'écart chiffre اللي درنا فوق منه au carré كيولي la variance. حنا كنا عارفين باللي أي لوا عندها لي بارامتر ديالها، أي لوا عندها لي بارامتر ديالها. لوا دو بواسون عندها البارامتر ديالها لاندا، لوا بيرنولي عندها البارامتر ديالها سوكسي اللي هو بي، لوا بينوميال لي بارامتر ديالها هو ان et le nombre de fois au P. Ou la loi normale, les paramètres de la loi X égale mu, V x égale l'écart type au carré. Donc, أي loi عندها les paramètres ديالها باش كنخدمو. هادو كيعاونونا باش نحسبو les probabilités. Donc, soit x une loi, soit x une variable aléatoire, soit une loi normale de paramètres x égale mu et V x égale l'écart type au carré. Alors, la distribution d'échantillonnage, de x bar tend vers une loi normale. N de paramètres x bar égale mu. هذا la moyenne ديال l'échantillon. هذا ديال population، هذا ديال l'échantillon. و l'écart type au carré يعني la variance، هذا la variance ديال l'échantillon égale l'écart type au carré sur n. نشرح لكم هذه القضيه ديال لي اكس و لي اكس بار. ناخذ اكزامبل. دونك عندنا واحد population اللي هي هذه. سي اون population. صافين ناخذ واحد l'échantillon. هذا ان échantillon من ديك population. دونك بما ان هاد ليشونتيون كاين في ديك البوبولاسيون، الوغ ليسبيرونس اللي هو او لي اكس ديال البوبولاسيون او لي اكس بار ديال ليشونتيون كيتساواو. صافين دونك او لي اكس ايغال او لي اكس بار ايغال لا مويان مو. قالوا على هادشي. دونك هادو كاملين سو سون دي مويان، بحال اللي شفنا في الالجبر باش كنا كنبغيو نبينو باللي واحد ليسباس راه اسباس فيكتوريال. شافينا بلي نبينو بلي راه هذيك لابارتي اللي فيه تنسوز اسباس فيكتوريال باش نقول بلي داك ليسباس راه اسباس فيكتوريال. صافين داك السوز اسباس فيكتوريال سي اون بارتي دو ليسباس فيكتوريال. الله يرضي عليكم. دوزو دابا ترانسفورماسيون دو فاريابل الياتوار اون فاريابل سونتري ريدويت. انا نشرح لكم هاد سونتري ريدويت. دونك سي اكس بار سوي، هاد الفلاش كيعني سوي sous une loi normale de paramètres mu اللي هو la moyenne ou l'écart type au carré sur 1. Alors z égale x bar moins mu sur l'écart type على racine de n sous une loi normale 0,1. donc تسمات بسونتري ريدويت. علاش سونتر؟ حيت كنقصوا لا مويان او لي اكس بار، كنقصوا لا مويان ديشونتيون. ريدويت حيت كنقسموا على ليكار تيب د ليشونتيون اللي هو ليكار تيب على racine de n. صافين هذه علاش تسمات بسونتري ريدويت. دونك خلاصة القول هاد التيوريم سونترال ليميت كتعاوننا باش نحسبوا لي بروبابيليتي تي سي ال ان او زد ا كالكولي لي بروبابيليتي. ناخذ اكزومبل عقلوا على هاد زد هاد. مثلا البروف قال لك كالكولي لا بروبابيليتي كو لا موين اكس بار كومبريز انتر ا اي بي. مثلا يقدر يعطيك هنايا شي رقم 60 هنا 80 على حساب ليكزيرسيس. هذا دابا او بي غير اكزومبل. دونك في هاد الحاله غادي ندير P de x bar comprise entre A et B égale. Donc, شنو قلنا؟ d'après théorème central limité، واش كتبوا هاك اللي نوريكم. في الأول اون سونتر، سيتادير غنقصوا لا مويان. دونك إلا نقصت لا مويان من x بار يعني غنقصوا من A وغنقصوا من B. عادي بحال التعطير، دابا شفنا في المات. دابا غتقول البروف اون سونتر. في الأول قلنا اون سونتر، دابا غنقول اون ريدوي. سيتادير غنقسموا على ليكار تيب د ليشونتيون، ليكار تيب د x بار.
يعني غنقسمو على لي كارتيب على غاسينت ان. الا قسمت هنا لي كارتيب على غاسينت ان، هنا غنقسم على لي كارتيب سور غاسينت ان، وهنا غنقسم على لي كارتيب سور غاسينت ان. وهذه اشنو هي؟ هذه هي زد. صافين. دونك الوسط نعوض زد بلاص اكس باغ موان ميو سور لي كارتيب على غاسينت ان غنحط زد. في هذه الحاله les probabilités sont alors fournies par la table de la loi normale centrée réduite اللي هي هذه. غتلقاوها في السيرفيس فوتوكوبي. كاينه هذه ولا هذه؟ راه حاجه وحده. هذه راه هي هذيك اللي تحت. هذه طويله واصله حتى 3.2 7، هذه واصله حتى 2.9. صافي. ندوزو دابا نشوفوا لي كا بوسيبل اللي يمكن يطيحونا في البروبابيليتي. شوفوا معايا ردوا بالكم. مثلا حسبتو داك اكس باغ موان مي سور لي كارتيب على غاسينت ولقيتو واحد العدد، ولكن هنا السين كان عطيكم الاستاذ سوبيريور باش تحسبوا البروبا، كان عطيك منها سوبيريور. حنا ملي كنبغيو نجبدوا لي بروبابيليتي من لا طابل، خاص هاد الفلاش هذا الرمز هذا يكون اصغر قطعا، يكون اصغر. صافي. ما يكونش اكبر، يكون اصغر، اما اصغر يا اما اصغر او يساوي على حسب البورشونتاج. المهم ما يكونش اكبر ولا اكبر او يساوي. الا كان عندكم اكبر بغيتو ترجعوا اصغر، غديروا واحد ناقص بي دو زد اصغر قطعا من ا. صافي. هذه الحاله الا كان اكبر. ندوزو الحاله الا كانت البروبا داك الرقم اللي عندنا سالب، عندنا اصغر ولكن الرقم عندنا سالب. دونك الا بغيت نحيد داك الناقص كنقلب هذا السهم هذا غيولي لي بي دو زد اكبر قطعا من ا. دونك في هذه الحاله رجعت لهنا، يعني هنا غنزيد تساوي واحد ناقص بي دو زد اصغر قطعا من ا تيرا بين. مثلا الا كان عطيني بي دو زد، ماشي عطيني، لقيت بي دو زد اكبر من ناقص ا، دونك بغيت نبدل هذا ونحيد الاشاره. سهله. بغيت نحيد الاشاره، نحاول نحيد الاشاره الاولى، يعني ملي نبغي نحيد الاشاره غنقلب هذا السهم، او ملي قلبتو بقات لي بي دو زد اصغر قطعا من ا. يمكن لي نحسب هذا البروبليم. ندوزو للكا الرابعه. الا مثلا قال لك حسب لي مثلا هنايا بحال اللي دزناها، بحال ليكزومبل اللي عطيتكم، مثلا واحد لا مويه محصور ما بين واحد جوج ارقام، ولقينا هاد لي بروبا، لقينا مثلا ا و بي، مثلا لقينا 1 و 3. فهاد الحاله اش غادي ندير؟ هي لا بروبابيليتي زد انفيريور ا بي، يعني البروبا الثانيه ناقص البروبا الاولى. صافي. الا جيت نعوض بي يعني يولي بي دو زد اصغر من 3 ناقص بي دو زد اصغر من 1. صافي. هادشي غنشوفو في ليزيكزارسيس ان شاء الله. كان نيميرو 5. دونك الا طحتي في جوج ارقام متقابلين، دونك في هذه الحاله اش غادي ندير؟ مثلا ناقص ا ولا مثلا ناقص 1 و 1. هي دو بي هي جوج مضروبه في البروبا الثانيه هي بي دو زد صغر من ا ناقص 1. هادو حفظوهم قواعد هادو. صافي. هادو غتلقاوهم قواعد حطهم لكم البروف ولا يعطي لكم البروف ان شاء الله. ولا دو فوا بي زد محصوره ما بين الزيرو وداك الرقم اللي هنايا صافي. ماشي ناقص ا. صافي. والمثلا قال لك حسب البروف شي بروبا بلو 2، الا لقيتو بلو 2 غديرو سوبيريور strictement supérieur, moins 2 strictement inférieur, au plus inférieur ou égal, au moins supérieur ou égal. Ça déjà je suis معكم في البروبابيليتي. دونك دابا ندوزو للبراتيك، ندوزو لي زيكزارسيس هادشي كامل اللي قلناه نطبقوه. نبداو بليكزارسيس نيميرو 1. exercice 1. شنو كيقول هذا exercice 1؟ Soit une population normalement distribuée avec un moyen égal à 90 et un écart type de 60. Calculez la probabilité que la moyenne d'un échantillon aléatoire de 25 éléments soit supérieure à 100. شوفوا الله يرضي عليكم، ديما في هاد لا لوا نورمال اللي كيهمني انايا هو نقلب على لا موين وعلى ليكار تيب وعلى لا طاي ليشونتيون. لا طاي ليشونتيون هي ان. صافي. نبغي نحسب البروبابيليتي هادشي دابخي تيوريم تي سي ال، نقلب على لا موين وعلى ليكار تيب وعلى لا طاي البوبولاسيون، لا طاي ليشونتيون. سمحوا لي، لا طاي ليشونتيون اللي هي ان. هادو اول حاجه. دونك هادشي اللي قلتو نمشي نديرو، نمشي نقلب. شنو قال لك هنايا؟ اون موين ايكال 70 90. سمحوا لي. دونك هنايا مو ايكال 90 ليكار تيب 60. شنو قال لك هنا؟ دان ايشونتيون الياتوار دو 25 اليمون. دونك هنا لا طاي ديشونتيون شحال؟ 25. سؤال calculer la probabilité
d'un échantillon aléatoire que la moyenne, calculer, calculer la probabilité que la moyenne d'un échantillon aléatoire n اللي هو 25 soit supérieur à 100. Donc هذه الجملة كاملة تلخصت في هذا. واش نحسبوا دابا البروبابيليتي؟ دونك تقدر تقول لي دابخي TCL, théorème central limite, en centre, c'est-à-dire ce que j'ai en centre, يعني غنقصوا la moyenne. دونك إلا قصنا moyenne من هنا غنقصوا من هنا. دابا غتقول لي اون ريدوي، شنو كتعني اون ريدوي؟ يعني غنقسموا على لي كارتي ديال ليشونتيون. لي كارتي ديال ليشونتيون شحال كيساوي؟ رجعوا للور، لي كارتي ديال ليشونتيون كتساوي لي كارتي على الغاسين ان. دونك هنا غتقول لي اون سونتر يعني قسنا لا مويان. دابا اون ريدوي كتبوها، بغيتو تكتبوها كتبوها، عطيبوا على لي بروف سور لي كارتيف على غاسين ان. دونك هنا الا قسمت على لي كارتيف سور غاسين ان، هنا غنقسم على لي كارتيف سور غاسين ان. شنو هاد اكس بار موان مي طاطا شحال كتساوي؟ هي زد. دونك هي زد اكبر قطعا مناش من 100 ناقص مي 90 سور 60 على الغاسين ان، يعني جذر 25 اللي هو 5. نحسب هاد البروبا هادي. شنو عندنا هنايا؟ 100 ناقص 90 هي 10، 60 مقسومة على 5 هي 12. دونك 10 مقسومة على 1 هي شحال؟ هي 0.83. ولكن ردوا بالكم الله يرضي عليكم، شنو عندي هنايا؟ أكبر قطعا. دونك شنو قلت لكم أنا في لاطابل؟ خاص زد تكون أصغر قطعا، ما تكونش أكبر قطعا. دونك في هذه الحالة غنرجع لهاد اللي كان اللي عندي، ها أكبر قطعا. بغيت نرجعها أصغر قطعا غندير 1 ناقص بي دو زد أصغر قطعا من 0.83. ردوا بالكم ما تلوموا غير راسكم، هي 1 ناقص. دونك هاد البروبا فين غنمشي نجيبها؟ غنمشي نجيبها من لاطابل، من الطابل لا لوا نورمال. تبعوا معايا الله يرضي عليكم. دونك هاد 0.83 كي غادي ندير لها؟ شوفوا معايا الله يجازيكم بخير مزيان. هنا شنو عندي الفوق؟ 0.00 0.01 0.02 0.03 0.04 اكسيتيرا. وهنا عندي 0.0 0.1 3.7 اكسيتيرا. دونك هاد 0.83 الا بغيت نفرقها دابخي هاد لا طابل د لا لوا نورمال اش غادي ندير؟ دونك 0.83 غنحاول اللي في اليسار نجيبو 0.0 شي حاجه. متفقين؟ دونك هنا شنو عندي؟ 0.83 الا بغيت نفرقها دابخي هاد لا طابل راه هي 0.8 و 0.03. كاينه ولا لا؟ دونك 0.8 زائد 0.03 راه هي 0.83. متفقين؟ دونك غنمشي لاطابل اللي عندي، هنا غنمشي نقلب على 0.03 وهنا غنمشي نقلب على 0.8 والانترسيكسيون ديالهم التقاطع ديالهم راه هو لا بروبابيليتي ديال زد انفيريور 0.83. هادشي اللي قلت نمشي نديرو. دونك هنايا فين هي 0.3 ها 0.3 0.03 فين هي 0.0 سمحوا لي ها 0.03 و 0.8 ها هي. دونك غنجيب الانترسيكسيون ديالهم، ها هو شتوه ها هو اللي هو شحال؟ اللي هو 0.79673. وليت شحال كتساوي؟ 1 ناقص 0.7973 إيكال 0.203. وهي البروبا صغار حيت قلنا لي بروبابيلتي مالهم خصهم يكونوا محصورين ما بين الواحد وما بين الزيرو. الله يرضي عليكم، عندكم تلقاو شي بروبا كبر من الواحد، هادشي راه ديجا شرحت لكم في البروبابيلتي. دونك لا بروبابيلتي كو لا مويان سوبيريور سوا سوبيريور ا 100 هي 0.203. متفقين؟ مثلا نعطيكم واحد فاصله، خرجت لكم هنا البلاصه خرجت لكم واحد فاصله مثلا 12. بغيت نفرقها اش غادي ندير؟ لكم نحاول 0.0 شي حاجه نجيبها في اليمين. متفقين؟ واش غادي ندير هنا؟ سهله، هي 1.1 و 0.02 0.02 زائد 1.1 هي 1.12. دونك لانترسيكسيون والبروبا نمشي نقلب في لاطابل هنايا ها 1.1 ياك و 0.02 ها هي والانترسيكسيون هو البروبابيليتي. متفقين؟ هذا ليكزومبل الاول. ندوزو دابا ليكزومبل الثاني، اكزرسيس نيميرو 2. سمحوا لي رونتكم معايا.
exercice numéro 2 قال لك une agence bancaire gère 1450 comptes dont le solde moyen s'élève à 30000 dirhams et l'écart type à 12000 dirhams. La banque extrait un échantillon de 100 comptes. Quelle est la probabilité que la moyenne des comptes de cet échantillon soit inférieure à 28 000 dirhams. Donc ردوا بالكم الله يرضي عليكم. اول حاجه كنمشي نقلب على لا موين. هنا قال لك دون لو سولد موين سيليف. دونك هنا مي شحال كتساوي 30000 درهم وليكار تيب 12000 12000. ان ايشونتيون دونك ان شحال كتساوي 100. هادو هما اللي كيهموني. نقلب على لا موين ليكار تيب لا طاي د ليشونتيون. شنو هو السؤال؟ quelle est la probabilité que la moyenne مالو soit inférieur à 100 à 28000. لو كان قال لي موان 2 مثلا هنا قال لي موان 2 2000 غنمشي نرجع هنايا نقلب. موان 2 غندير انفيريور. كان قال لي بلو 2 غندير سوبيريور. كان قال لي او بلو غندير اصغر او يساوي. قال لي او موان غندير اكبر او يساوي. قال لي انفيريور غندير انفيريور. قال لي سوبيريور غندير سوبيريور. قالوا على هاد لي سين راه كاين اللي غيتلف فيهم الله يرضي عليك. دونك انا دابخي اس ال نجي نيشان بلا ما نبقى ندير نقص لا مويا ونقص. نجي نيشان غندير هي زد اصغر قطعا مناش 2800 ناقص لا موين سيغ لي كارتيب على الغاسين د ان. صافين حتى نتوما اللي تبقاو ديروا نهار الامتحان ان شاء الله. زد اصغر 2800 ناقص 30000 انا ماشي 2800 28000 120000 مقسوم على لي كارتيب اللي هو 12000 على غاسين د ان اللي هو جذر 100 اللي هو 10. حسب هادشي كالكولاتريس 28000 ناقص 30000. ديروا كلشي. هي شحال؟ هي ناقص 2000 ها هو 12000 ثم 10. شوفوا معايا واحد القضيه. راه نهار الامتحان غتستعملوا الآلة الحاسبة بزز منكم. غتقولوا انا غادي نحيد الزيرو تبقى لي 12800. فوالا خليها غتستعملوا الآلة الحاسبة. دونك 2000 مقسومة على 1200 كتساوي هي بي دو زد اصغر والناقص ما تنساوهاش ناقص 1.66. دونك في هذه الحالة فاش طحت هناك في هذه الكا هذه ديال بي دو زد اصغر من واحد عدد سالب. دونك باش نحيد الاشاره كندير بي دو زد. باش نحيد هذيك الاشاره كتولي اكبر قطعا من 1.66. وفي هذه الحاله رجعت للحاله الاولانيه يعني هي 1 ناقص بي دو زد اصغر قطعا من 1.66. نمشي نقلب على هذه في العطاب. 1.66 هي 1.6 والفوق 0.06 زائد 1.6 الانترسيكسيون ديالهم هو البروب اللي كنقلب عليها. نمشي نقلب عليه هنايا ها 0.06 1.6 فين هي؟ ها هي. دونك لانترسيكسيون ها هو لانترسيكسيون ديالهم. شوف هو 0. هي 1 ناقص 0.95 1.54. نديرو في الآلة الحاسبة وغتلقاو البروبابيليتي. ندوزو دابا واحد ليكزيرسيس اللي هو آخر ليكزيرسيس. هذا كان محطوط في ليكزيرسيس في كونترول فينال. هذه 5 points. On s'intéresse à la taille des individus d'une certaine population. Il semble très plausible de supposer qu'elle soit distribuée normalement avec une moyenne de 171 cm et un écart type de 4 cm. On choisit au hasard 16 personnes de la population. Quelle est la probabilité pour que le moyen de l'échantillon soit comprise entre 163 et 173 cm. C'est là. Donc, la moyenne 171. L'écart type هو 4 و n هو 16. l'échantillon هو 16. صافي لا طيب l'échantillon هي 16. دونك السؤال
quelle est la probabilité que la moyenne مالو comprise entre 169 و 173. انا كديروا 173 هنا و 163 هنا، قوة الذكاء تقدروا ديروها. دونك دابخي تي سي ال غنقص لا مويان من هنا، يعني غنقص لا مويان من هنا ونقص لا مويان من هنا، نقسم على ليكارتيف ديال ليشونتيون اللي هو ليكارتيف على غاسين ان، هنا نقسم على ليكارتيف سور ان، هنا نقسم على ليكارتيف سور غاسين ان صافي ايكال. هادشي بلا ما نديرو غنجي نيشان ندير زائد الوسط، وهنا راه غندير 169 ناقص مي ليكارتيف على غاسين ان، وهنا 169 ناقص مي ليكارتيف على غاسين ان صافي. ديوا شحال؟ هي 169 ناقص 171، وهنا 4 مقسومة على جذر 16 و 4 صافي. 169 ناقص 171 سيغ ليكارتيب اللي هو 4 مقسوم على جذر ان اللي هو جذر 16 اللي هو 4. دونك هذا تمشي مع هذه وهذا تمشي مع هذه، هي شحال؟ 169 ناقص 171 هي بي دو موان 2، وهنا 169 ناقص 171 هي شحال؟ هنا ماشي 163 هي 173. سمحوا لي الله يرضي عليكم. مية وثلاثة وسبعين ناقص 173 هي جوج صافي. دونك في هذه الحالة فإنك طحت في البروبا ديال العددين متقابلين ناقص أ و أ. دونك هي 2 بي زد انفيريور 2 ناقص 1 صافي. دونك هادي غنمشي نقلب عليها في العطاب، هادي غنفرقها راه هي 0.00 وجوج. هادشي مع قوة الخدمة غيولي يجيكم سهل. 2 زائد 0.00 هي جوج. نمشي نقلب عليها، ها 0.00 فين هي جوج، ها جوج. دونك البروبا هي جوج مضروبة صفر. خذوا الرقم كامل الله يرضي عليكم، 9 7 7 2 5 ناقص 1. غتلقاو لا بروبابيليتي صافي. لقيتو هنا مثلا درتو البروبا لقيتو هنايا مثلا 1، غديروا هاد الكا هادي صافي. وغادي نبقى غير نلعب بهاد لي كا بوسيبل اللي لقيتو صافي. وواحد القضيه بغيت نوري لكم الله يجازيكم بخير. مثلا هنا حيت كاين في ديزيزيرسيس ما كيعطيكش لي كارتيف نيشان، كيجيو كيقول لك اي اون فاريونس. دابا مثلا هنا تخيلوا معايا كون قال لكم اون فاريونس دو مثلا دو 4 سنتيمتر باغ اكزومبل، راه هنا ما غتقسموش على 4، راه ما غتقسموش على 4 هنايا. شنو كنقول؟ شوفوا معايا ردوا بالكم الله يجازيكم بخير. قال لكم افيك اون موين دو 71 سنتيمتر اي اون فاريونس دو مثلا 4 سنتيمتر، اون فاريونس. دونك هنا لي كارتيف او كاري 4 سنتيمتر. هنا ما نقسمش على 4 لي كارتيف، غنقسم على الغاسين د 4، يعني غنقسم على جوج صافين. وسيروا غلطوا في هذا الامتحان، راه كاين دي زيكزيرسيس فاريونس. ردوا بالكم، ها هو هذا واحد ليكزيرسيس. شوفوا معايا هنا قال لك لو ديريكتور دي ريسورس هيومان دون انتربريز a établi que les résultats selon une loi normale de moyenne mu اللي هو 72 et de variance 36. دونك انا ملي غنبغي نحسب البروبا ما غاديش نقسم على 36، غنقسم على 6 على الراسين ديال 25 اللي هو لاطاي ديال ليشونتيون، غنقسم على 6 على جذر 25 اللي هو 5، وغنمشي نقسم على 36 راه فاريونس. المهم اخوتي الحصه ديال اليوم سالات، نتمنى يكون عجبكم الفيديو، وما تنسوناش بالدعاء. الله يجازيكم بخير، ونتلاقاو في الفيديو الجاي وما يكون غير الخير ان شاء الله. السلام عليكم.